شوف شوف كاني شعر عليها، شوف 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 كاني شوف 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 كلش كاين. ديك بدها مليح بدها مليح. collectif ولا ماشي تاعك خويا غاية؟ هادو perruches هادو ياك، اش يديروا الريش كما ها؟ هما la race تاعهم كيما ها. هما دايرينها ماشي كاع كيما نقولوا حنا. نقول انا راه عندي فكرة على عكس شفتهم شوف كيما هكا فيهم. الله يحفظكم صحيتو. هما هادو صغار هادو، واه خاصنا غير القنين توفيق، ما عندنا كلشي، خاصنا غير القنين. حجله هادي 140. قبلنا شايف قبلنا قبلنا شايف شايف. شوف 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 اختار الكلب سلوكي، واه شي زعقوا والله العظيم. والله انا شحال شاب هنا، على شاك فوا انا غادي نجي هنا. كركوها بغنا اس ولا على علامة السوق منا ترشق علامة. منا الكلاب منا صحيح منا الكلاب. كركو مليح والله السوق تاع رشقة هذا هنا ولا علامة حي. شوف شوف الشيان هذا، شوف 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 هذا، شوف شباب هذا، شوف شباب هذا، شوف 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 هذا، شوف شوف فمك كي داير، شوف شوف فمك كي داير، غير هو اللي راه يزكي هنايا. منا جهة دايرين تاع كلاب. شوف شو هذاك ثاني، شوف مليح رشقة السوق، والله رشقة شابة فيه السوق هذا franchement. هيا نولي هذا vrai شباب. شوف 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 صغيرين، شوف شوف صغيرين، شوف يا خويا يا خويا يا خويا يا خويا يا خويا لا اي يا خويا يا خويا يا خويا يا خويا يا خويا. شنو واحد؟ هذاك اللي خاصنا اللي ضحكني هذاك اللي راه عليا، هذاك ضحكني هذاك. 1,5 مليون هذا. واه هذا فكرني بال Alice au pays des merveilles. شكون اللي قال عليها؟ dessin animé كانت هي ولا lapin Alice normalement سموها au pays des merveilles. واش راهم يديروا هذا الشوا هنا؟ شوف شوف الشباب هذا، شوف شوف كيجرو كاع هذا، شتاه شباب. الملفوف كلكو أجرى. انا كيما قلتها لك نيشان يا قسما بالله ما تاعي. ربع الملفوف اخويا. طاوس طاوس. هادو يجو كاع من الولايات، كاع من القطر الوطني، يجو تا من الشرق يا جماعة. هما هنا كنت تشوف هنا les matricules تاعهم تلقى كاع من الشرق، الشرق من العاصمة. Des en tout cas j'espère que عجبتكم الدورة معنا من سوق العصافير بمدينة سيدي بلعباس، من كما قال لك من اعرق الاسواق هنا في الغرب، سوق العصافير. واش كاين؟ الحمام، على كما تشوفوا الكلاب، الحمام، الجنين، الطويرات، كلشي كاين. Y a de tout, tu trouves de tout. على قريب 12 donc غادي نقطبو طاكسي انا وولدي، طلعوا للدار نخطوها بتدويش خويا، طلعوا نتوضوا باش نصلوا صلاة الجمعة بإذن الله. إن شاء الله جمعة مباركة، الله يجعل ربي يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال ديالي ديزاف. j'espère ما كناش ثقال عليكم، ما راناش نكثروا عليكم، مش عارف انا نقصر معاكم زعما، ما نبارطاجيو معاكم لا متوحشين البلاد. كاين على بالكم والله العلي العظيم انا راني هنا par exemple، انا هنا sur place، ما نقدرش نجي للسوق هنا كون ما شريتش التوفيق. على بالي بلي كما قال لك عبابسه نهار تاع الجمعة يا تروح للمقبره والسوق باش تشري الخضر c'est moins cher، يا اللي par exemple فيه هكاك ال vice تاع الطويرات وصوالح وكلشي يجي للسوق تاع العصافير. انا بكري نعقل عليه كان في القرابة، بصح ما كانش كيما هاك كبير كيما هاك، الحية راها مطرحه راك فاهم. وكاين اللي يروح للحفره يدور في الحفرة، donc هذه هي. وكاين les DZ، كاين même تاع كاين même السمك وريتها لكم خطره اللي فاتت، هذه هي. donc تحية خالصة les DZ منا من سوق العصافير، نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، وفي فيديو اخرى ان شاء الله. هاي السلام عليكم les DZ، ciao ciao. 141 طاكسي، شوف يا mon frère با تاع بكري، شوف اش قالك الشاب، شوف ها ولا هبلت les DZ، قولوا لي لا هبلت، قولوا لي هبلت اميره ماشي شابه. 104 طاكسي صفراء كيما هاك jaune، ما شاء الله، شوف شابه، شوف مانيش عارف كلامي شابه. انا قالعو في طاكسي راني غير من راني نشوف فيها، شوف كي شابه، شوف ما شاء الله. هذيك هي 204.